مرتي وكنتي وبنتي طلعوا لبرا، اولاد ضلوا جوا، الاولاد ضلوا جوا تحصروا. اهم شيء الاولاد انا راح طلعتهم، ما مهمني الكبار هذول. طلعنا لبرا ومطر كبس، ضلينا سبح لا سبح لا يطلع ضوء، ضلينا بالشارع بالزور، دبرنا شادر وبركنا فيه. طموا بيت اخوي، راحت على عفرين، اشتريت هاد شادر 100 دولار وما عندي، حتى ساعدوني اخواتي حتى راحت اشتريته مشان ولادي يتستروا فيه. ولا منظمة اجى لعنا، ولا واحد اجى لعنا قال ايش بدكم، ايش لازمكم، بدكم شيء، مرضانين ما مرضانين. حتى هلا لا عنا في تواليت، لا في عنا مطبخ، لا عنا خزان المي، لا عنا المونة إغاثة ما عنا. كم نار وزعونا الخبز، بس خبز مشان ما نموت.